إذا نكملوا يعني الفقرة اللي بديناها في فيديو الموالي يعني السابق. إذا غندوزو دابا ناخد واحد التمرين، هو تمرين من الفرض المنزلي اللي عطيت لكم. اذا هذا التمرين الثاني ديال من الفرض المنزلي. عندي هنايا نعتبر جسما اس كتلته ام تساوي 250 غرام يتحرك فوق مستوى افقي. اذا انظر الشكل واحد حيث تتم الحركة باحتكاك. نعطي جي تساوي 10 نيوتن على الكيلوغرام. إذا شدة المركبة المماسية تعطت لنا هي 2 نيوتن، ثم شدة المركبة المنظمية تعطت لنا أيضا القيمة ديالها هي 2.5 نيوتن. إذا السؤال الأول هو أجور القوى المطبقة على جسم إس. السؤال الثاني أحسب إغ منظم القوة إغ المقرونة بتأثير السطح. ثالثا مثل هذه القوة بسلم مناسب. إذا عندي هنا السلم 1 سنتيمتر يمثل كل 1 سنتيمتر يمثل نيوتن 1 نيوتن. رابعا أوجد معامل الاحتكاك ك. إذا هادشي اللي غنديرو غادي نجاوبو دابا على التمرين. إذا عندي الشكل اللي عندي هاد الشكل. إذا سطح أفقي وعندي الجسم إس، ثم هنايا هذا هو منحى الحركة. يعني الجسم ملي هو مثلا غادي هكا كنجرو في هذه الجهة. إذا هذا هو الجسم إس. أول سؤال إذا كما شفتوا هو أجرور القوى المطبقة. إذا دائما نفس هاد التمارين ديال الميكانيك الله يخليكم خاصة ديال القوى كنبداو أول حاجة كما قلنا في القسم هي تحديد المجموعة المدروسة. في هذه الحالة شنو هي الجسم إس. المرحلة الثانية هي جرد القوى. دابا غندوي بجرد القوى. إذا هذا الجسم شنو هما القوى المطبقة عليه. إذا أول حاجة غادي ندير واحد الكروة داخل الجسم إس. دائما هذه هي أول حاجة خصني نديرها. كندير كروة هكا ثم عاد كنحدد القوى. إذا هنايا مازال ما غاديش نمثل القوى، فقط سنحددها. إذا عندي القوة الأولى هي كنبدا الله يخليكم مركز ثقل الجسم. ها هو من مركز ثقل الجسم. إذا ونحدد القوة بي اللي هي تأثير سطح الجاذبية. إذا كتكون نحو الأسفل لأن الأرض هي اللي كتأثر لنا على الجسم. إذا نسميها بي كبيرة، بحرف ماجيسكيل ماشي مينوسكيل، أغلبية كيديروا مينوسكيل. ثم نزيد هنايا غادي ندير القوة بي تأثير السطح الأفقي. دابا خاصني نمثل هذيك القوة المكافئة اللي هنايا، حيت عندي هنا تأثير تماس موزع. يعني هنا المساحة يعني تأثير التماس يكون على هذه المساحة إس. خاصني نمثل ديك القوة المكافئة، ولكن قبل ذلك خاصني نعرف واش التماس كيكون باحتكاك ولا بدون احتكاك. غادي نرجعوا لنفس التمرين الله يخليكم. شنو قالوا جسم كتلته ام يتحرك فوق سطح افقي حيث تتم الحركه باحتكاك. اذا هنا الحركه تتم باحتكاك وعطانا القوه المنظميه والقوه المماسيه. اذا هنا فاش غنمثل القوه المكافئه اير اللي عندي الاحتكاكات. اذا هنا عندي التماس باحتكاك هاد. اذا نسطر عليه اذا شنو كيعني هادشي؟ كيعني ان القوه المكافئه راه ما غاديش تكون عموديه، لن تكون عموديه. علاش؟ غنشوفوا علاش. لان هنا لاحظوا معي بعدا، لان قلنا علاش، لان كاين احتكاكات بطبيعه الحال. وهنايا لاحظوا منحى الحركه هو هذا. اذا حنا غادي في هذا الاتجاه. اذا القوه اغ اللي هي قوه الاحتكاك اذا غادي تكون في المنحى المعاكس لمنحى الحركه. اذا هي هذه. اذا غتكون نوعا ما مائله. ناخذ قلم احمر باش نبينوها. ها هي، ولا ناخذ الفلفل اللي هو بزاف باين. اذا غتكون غنجي الوسط. خليكم الوسط ماشي ما تجيش لان كاينين مثلا في الفرض المنزلي كاين اللي مثلها ليا هنايا، وكاين اللي كل واحد يقول كاين اللي مثلها ليا. اذا هنايا كنجيو للوسط باش نكون واضحين في هذه النقطه. اذا ضروري انا خاصني نجي للوسط. ها هو الوسط. اذا ها هو الوسط الله يخليكم. ها هو هنايا الوسط فاش درت النقطه. ثم
كنسطر وكنحدد القوة إغ ديالي. ها هي هي القوة إغ. إذا وكنديرها نوعا ما مائلة، إذا ما كتكونش زاوية قائمة كتلاحظوا. إذا هي نوعا ما مائلة في اتجاه اللي هو عكس منحى الحركة اللي عندي هنايا. إذا هذه هي القوة إغ. هنا هاد القوة مثلا دابا كتعطي ان الاحتكاكات، هاد الحركة تتم باحتكاك. اذا كنزيد كنقول القوة إغ اللي هي تأثير السطح الأفقي. إذا هنا الله يخليكم راه ماشي تأثير السطح الأفقي، ولكن سيبوبلي سمحوا لي تأثير الوزن، ولا تأثير وزن الجسم إس. إذا تأثير الوزن، إذا عفوا تأثير الوزن. ثم ندوزو دابا للسؤال هذا كان السؤال الأول. السؤال الثاني اللي هو أحسب حساب القوة إغ، حساب شدة القوة إغ. إذا غنشوف شدة القوة إغ المقرونة بتأثير السطح. الو حنايا كنعرفوا واحد العلاقة كيفاش كنحسبوا المنظم. إذا عندنا إغ شنا هي؟ إذا عندنا منظم القوة إغ، إذا هو لاغاسين ديال إغ تي الكل استثناء زائد إغ إن الكل استثناء. هذه عندي في المعطيات وهذه عندي في المعطيات. إذا غنحسبها. إذا غتولي إغ كتساوي، إذا إغ تي هي جوج نيوتن الكل استثناء زائد إغ تي اللي هي إغ تي جوج نيوتن، إغ إن هي 2.5 نيوتن الكل استثناء. إذا كنحسبو، إذا هي 4 زائد، إذا 2.5 الكل استثناء هي 6.25. إذا إغ هنا إغ إذا كانت تساوي إغ، إذا لاغاسين ديال هنايا 10.25. ثم نحدد القيمة في الآلة الحاسبة. إذا دابا تمثيل هاد القوى. إذا نمثل القوى بسلم مناسب. إذا كيفاش غنمثل القوى؟ إذا غناخدو السؤال الثالث. إذا تمثيل القوى. إذا شنو عندنا كل 1 سنتيمتر يمثل 1 نيوتن. شنو كتعني هذه الكتابة؟ كتعني ان ديك التربيعات ديال الدفتر اللي عندك، اذا هنايا مربع 1 مربع 2 مربع 3 مربع 4. اذا كل مربع يعني هذا 1 سنتيمتر، هذا ايضا 1 سنتيمتر. اذا كل واحد مربع كيمثل لي 1 نيوتن. هادشي اللي كتعني هذه الكتابة. مفهوم؟ اذا هذا 1 سنتيمتر يمثل لي 1 نيوتن. هادشي اللي كتعني. اذا دابا غندوزو نمثلوهم. دابا غندوزو للتمثيل ديال هاد القوى. اذا شنو عندي؟ اذا القوة إغ تي تساوي 2 نيوتن، قوة إغ إن تساوي 2.5 نيوتن. أنا قالوا لنا في المعطيات هنا. دابا في المعطى عطاونا السلم، ولكن في بعض الأحيان كيقول لك مثل هذه القوى بسلم مناسب. إذا شنو خاصك دير؟ انت كتختار السلم من عندك. اذا هنايا عطاونا كل 1 سنتيمتر كيمثل لينا 1 نيوتن. اذا شنو عندي؟ غنبدا بالقوه إغ تي. اذا ها هو السلم. اذا الله يخليكم اشنو بغينا حنايا؟ بغينا عدد السنتيمترات اللي غنمثلو بالمسطره شحال كيساوي من نيوتن. اذا غندير اكس سنتيمتر، ما كنعرفوش هاد اكس سنتيمتر شحال كيساوي. اذا وكندير الله يخليكم غنبدا بهذه. اذا هاد الوحده ديال نيوتن كتجي تحت الوحده ديال نيوتن. اذا كندير العلاقه الثلاثيه اذا غتولي 2 نيوتن. اذا اكس سنتيمتر، اذا اكس شحال غتساوي؟ اذا العلاقه الثلاثيه، اذا هذه في هذه مقسوم على 1. اذا 2 في 1، اذا 2 نيوتن مضروبه في 1 سنتيمتر مقسوم على 1 نيوتن.
اذا لاحظوا معي الوحدات اللي هما بحال اذا عندي نيوتن في الفوق وعندي نيوتن في التحت اختزل بهما. اذا شنو الوحده اللي كتبقى عندي السنتيمتر بوحدها اللي كتبقى كوحده، كنكتب السنتيمتر ديالي ها هي. اذا شنو باقي عندي؟ جوج في واحد هي 2 مقسوم على واحد هي، اذا 2 مقسوم على واحد هو 2. اذا شحال كتساوي اكس في هذه الحاله؟ اذا اكس تساوي 2 سنتيمتر. احتفظ بالنتيجه لانني ساحتاجها من يعني في التمثيل. ثم دابا غادي ندوز لار ان. اذا القوه ار ان نفس الشيء، عندي شحال كيساوي؟ اذا عندي في السلم اللي هو الحاله الثانيه، اذا 1 سنتيمتر كيعطينا 1 نيوتن. نفس الشيء نيوتن تحت نيوتن، اذا اكس سنتيمتر غتعطينا 2.5 نيوتن. دائما الله يخليكم السنتيمتر تحت السنتيمتر والنيوتن تحت النيوتن، الوحده تحت اختها كما شرحت في البدايه ديال في التحويلات. لا خليكم بالنسبه للعلاقات الثلاثيه الوحده نفس الوحده اذا الوحده اللي هي بحال الوحده اللي هو بحالها كنحطهم على حده، والوحدات اذا هنايا مثلا نيوتن على حده والسنتيمتر على حده. اذا نفس الشيء اكس شحال غيساوي 2.5 نيوتن مضروب 1 سنتيمتر مقسوم على 1 نيوتن. اذا لاحظوا معي الوحده نيوتن في المقام في البسط وفي المقام اختزل بها. اذا شنو كيبقى عندي في الاخير؟ اذا اكس كتساوي 2.5 في واحد هي جوج على واحد، اذا هي جوج سنتيمتر. اذا نؤكد النتيجه لانني ساحتاجها. اذا نفس الشيء بالنسبه للقوائر. القوائر حتى هي بحال ولكن مع الاسف الكالكول ما عنديش دابا. غتحسبوا هاد القيمه شحال غتعطيكم وحتى هي غتخدموها بنفس الطريقه، ثم غادي تجي الشكل ديالك وغادي تمثل القوى. اذا شنو غنديرو دابا؟ غنمثلو القوى في الشكل. اذا عندي الشكل كما هكا داير بحال هكا. اذا بعد قبل ذلك عندي القوه بي. اذا بي راه عطاونا شحال كتساوي جي. اذا بي شحال كتساوي بي باش نمثلوها؟ اذا بي كتساوي ام فوا جي. اذا ام عطاونا الكتله هي 250 غرام، نضربها في 10 أس ناقص 3 نحولوها لكيلوغرام، نضربها في الجي اللي هي 10، ثم كنحصلوا على النتيجه ديال بي. اذا نحسبوا باش نجمعوا الريزولطا. اذا تساوي 2.5 نيوتن بطبيعه الحال. اذا نفس الشيء غادي نستعمل السلم. اذا غيعطينا عندي السلم 1 سنتيمتر كيعطينا 1 نيوتن. اذا اكس سنتيمتر يعطينا 2 نيوتن. اذا اكس غتساوي 2.5 نيوتن مضروبه في 1 سنتيمتر على 1 نيوتن. نفس الشيء غادي تعطينا 2.5 سنتيمتر. اذا غنرجعوا للقوائر. نفس الشيء القواعد هي 3.5. الا طبقنا عليها يعني لا علاقه ديالها سميتو. اذا عندي القوائر كتساوي 3.2 نيوتن. اذا نفس الشيء عندي 1 سنتيمتر كيعطينا 1 نيوتن. اذا اكس سنتيمتر يعطينا 3.2 نيوتن. الوغ اكس شحال غتساوي؟ هي 3.2 نيوتن ضارب 1 سنتيمتر على 1 نيوتن. اذا نختزل بنفس الوحدات غتبقى لي اكس تساوي 3.2 نيوتن. اذا هادو القوى ديالي عرفتهم شنو هما. غندوزو دابا للتمثيل ديال هاد القوى في الشكل اللي عطاونا. اذا الشكل اللي عطاونا داير بحال هكا. اذا هذا هو الشكل اللي عطاونا. عندي الجسم اس هو هذا. كما قلت سابقا اول حاجه كنرسم كنحدد مركز ثقل الجسم. اول حاجه كنديرها هي تحديد مركز ثقل الجسم. اذا ثم غادي ندوز دابا. اذا القوه بي غنكتب القوه بوزن الجسم. اذا قلنا كتمثل لنا 2 سنتيمتر. كنجي المسطره ديالي هذا ها هو 1.5. اذا عندي بالقوه بي كما حسبنا قبيله 2.5. اذا ها هي 2.5. اذا كنمشي من صفر. اذا لاحظوا معي اذا كنزيد من صفر. اذا كنحط صفر في المركز
ثم كنمثل عادي. اذا نلاحظوا اذا هي جوج ونص، اذا بحال هكا. اذا هذه هي القوة بي. اذا تنطلق من المركز، مركز ثقل الجسم. اذا القوة بي كبيرة. ثم قلنا غنمثلو دابا القوة اغ، هي مثلناها قويلة. قلنا هي شحال لقينا فيها 3.2 سنتيمتر. اذا 3.2 سنتيمتر. اذا قلنا غادي تكون، غادي ننطلقوا من الوسط، الله يخليكم، من هذه النقطة. اذا قلنا هي 3.2 سنتيمتر. غادي نشوف هنايا. اذا ها هو رقم 3.2 هنايا. اذا غننطلق من الصفر، ولكن الله يخليكم من الوسط. اذا 3.2، اذا 1.2 ثم فاصلة 2. اذا ها هي القوة اغ، لان يعني غتكون متجهة عكس منحى الحركة. اذا ها هو منحى الحركة. ثم غنمثلو دابا القوة اغ تي. اذا اغ تي شحال عطانا؟ اكس هي 2 سنتيمتر. اذا اغ تي عطانا 2 سنتيمتر. هذا غنمثلو دابا باش تبان مزيان. اذا اغ تي هي 2 سنتيمتر. ها هي 2 سنتيمتر، الله يخليكم. اذا ها هو الصفر. اذا لاحظوا معي اغ تي قلنا هي المركبة المماسية، كتعطينا 2 سنتيمتر. اذا ها هو 2 سنتيمتر، هذه هي اغ تي. دابا غنمثل اغ ان، المركبة المنظمية اللي هي 2 سنتيمتر. إذن عندي المركبة المنظمية 2.5 سنتيمتر. 2.5 إذا خاصة منظمية، إذا خاصة تكون عمودية على السطح. لاحظوا إذا هي تكون عمودية وتجي من الوسط. إذا 2.5 إذا هي 2 ونص لهنايا. إذا هذه هي القوة اغ ان، وهذه القوة اغ تي، المركبة المماسية والمركبة المنظمية. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه للقوى ديال تمثيل القوى. اذا غنزيدو بعض الاسئله اذا اللي كيتعاون الفائده. اذا لاحظوا هنايا، اذا زاويه الاحتكاك او الزاويه في او زاويه الاحتكاك، قلنا هي الزاويه المحصوره بين المركبه المنظميه والقوى اغ. اذا هي هذه في. اذا الا بغينا حنايا فين نحددوها، اذا غادي نديرو طونجونت في شحال كتساوي. إذا هي اغ تي على اغ ان. باردون، إذا هذه كتابة خاطئة، الله يخليكم، هذه كتابة خاطئة. إذا ما كنديروش متجهات لأن عندي الشدة. إذا عفوا، إذا نسيت. إذا طونجونت في غتساوي اغ تي على اغ ان. عندي القيمة ديال اغ تي وعندي القيمة ديال اغ ان. غادي نحسب طونجونت في شحال كتساوي. إذا طونجونت في إذا غتساوي، إذا اغ تي شحال عطاونا؟ 2 نيوتن. ثم اغ ان هي 2.5 نيوتن. اذا الوحدات كيمشيو نختزلو بهم. اذا شنو كيبقى عندي؟ طونجونت في هي 2 على 2 ونص. اذا الكالكولاتريس غنحسبو دابا. اذا غتولي عندي 2 مقسوم على 2 ونص. اذا 2 قاسم 2.5 اذا هو 0.8. اذا هنايا لاحظوا، اذا هنايا طونجونت في، اذا بدون وحده هنا، لان عندي هنايا هي اصلا الزاويه كتكون بالدرجه، ولكن راه هنايا ماشي مقدار فيزيائي. اذا لاحظوا نيوتن مع نيوتن كيمشي. اذا الا بغينا الزاويه في شحال كتساوي، اذا غدير في كتساوي 0.8 ضارب طونجونت موان زان. اذا الكالكوليتر غتلقى واحد يعني واحد البوطون مكتوبه فيه طونجونت، ما دورك على شيفت وغيبان لك طونجونت موان زان، غدورك عليه. اذا راه كيكون في الكالكولاتريس.
اذا كضربوا في 0.8 وكتحصلوا على الريزولطا فينال ديال طونجونت في. اذا غنحسب ونعطيكم النتيجه.